انا ماشي غير مني هو، غير مني علاه يمد من جيبو دراهم l'équipe، دراهم l'association، و en plus ما خلصش، et en plus شريت كوارتي 150 مليون هذاك الوقت. وهذا هو الغريب في الامر، كيفاش طردوك، انت خرجت مطرود من المولوديه ودفعت دراهم باش تاخذ التصريح تاعك. دفعت دراهم باش ناخذ، وكي قالوا لي هما روح جيب équipe وروح. بكري ما كانش عندنا هذه contrat تروح تدفع ما راكش خالص وكذا، ماشي professionnel. بكري كنا طبع، راك مع l'équipe راك تطبع، تخلص ما تخلصش خبط راسك في الحيط، فهمتي؟ donc انا قعدت نشوف هذيك la carrière تاعي نحبسهاش. انا حبيت ندي كوارتي، قال لك اعطيني 150 مليون، كيما négocié معاهم بابا الله يرحمه، عطى لهم un chèque barré، بابا عطى لهم un chèque barré، دخلوا في l'association. تسمى انا عاونت المولوديه، عطيت لهم دراهم باش يديروا recrutement. انت بعد خروجك من مولوديه الجزائر رحت شبيبة القبائل.